السلام عليكم الناس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ الصحه بخير؟ نتوما على خير؟ العائله والوليدات عطله سعيده ان شاء الله، ومبروك النجاح على مال البار باش ما نتمنى ان شاء الله يا ربي. واللي باقي ما شدش البيتان ديالو والله يعطيهم النجاح للوليدات كاملين يا ربي. بديت معكم هذا الفيديو من بعد البنات ما درت الزيت هاد السفه هادي. المهم ما عليناش، انا دابا راه كندهن في هاد السفه ديالي، ولكن قبل ما نشرح لكم اشنو غندير غادي ان شاء الله واحد الدعوه ليا وليكم ولوالدينا ووالدي المسلمين باش ما نتمنيت ان شاء الله يا ربي. اللي كتمنى ديروا لي الله يسخر عليها، ولا مريض الله يشافيه، والله يرحم والدي ووالدي المسلمين يا ربي، ويجعلني تواهم الجنه يا مولانا الكريم، ولا مريض الله يشافيه ويعافيه، ونعطوا الوليدات كاملين بالنجاح والفرحه وباش ما نتمناو ان شاء الله يا مولانا الكريم. ومرحبا بالناس الجداد اللي دخلوا عندي القناه، مرحبا الف مرحبا بهم، ومرحبا بالناس داخل الوطن وخارج الوطن، وصحاب الجاليه اللي جايين مرحبا بهم، والف مرحبا في بلادهم. الله يرفع علينا هاد الوباء يا ربي. راه بدات الوقت كتحل شويه، والناس بدات بعدا تخرجوا وكيخرجوا شويه مع وليداتهم وعائلاتهم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم حنان امنا الى ان شاء الله بالصحه والسلامه. كما كتشوفوا عندي البنات هنا السفه غندير على العشاء اللي هي السفه عاديه ماشي مدفونه، السفه مدفونه كنت مشاركه معكم في واحد الفيديو. واليوم غندير السفه هكا عاديه، وقلت علاش ما نشاركهاش معكم بهذه الطريقه اللي انا كنديرها راه كتجي سالمه. عندي هنايا كيلو ديال السفه، راه البنات دهنتو هنايا بالزيت كما كتشوفوا زيت المائده. غنجي هنايا شويه ديال الكاوكاو، ما عنديش اللوز راه غنكتفي بالكاوكاو، والزبيب اللي غنعسلو بالعسل ومعلقه ديال الزبده، والقريصه ديال الملحه في الماء والقراو معاهم الطرفه. وهنايا كما كتشوفوا السكر بلاصي، وهنايا الزبده والماء. البنات دايره كيطيب، راني درت في البرمه الماء وشطو طيبتو هنا ودرتو تما. من بعد ما شربت لي دابا هاد الزيت راه غنديرها دابا تبدا كتفور ان شاء الله. انتما معانا واللي درتها غنجي شاركها معكم ان شاء الله باذن الله. ودابا البنات كما كتشوفوا انتما البنات الطبسيل ديال الفا، شكون اللي عنده بحال هاد الطبسيل هذا خليه عليه في التعليق، شكون اللي باقي محتفظ بهاد البلاصه هذا ديال الفا. كما كتشوفوا انا كيعجبني كنحط فيه بحال هكا، الا بغيت ندير السكسو الصراحه ولا سميتو ولا السفه ولا شي حاجه، المهم اللي بغيت نديرها هكا على حساب البيفور في الكسكس كندير هاد الطبسيل هنايا باش ما يبقاش يتفرس ليا داكشي كلشي الدنيا كترمو. كيعجبني نديرو فهاد الطبسيل هذا، وداكشي علاش محتفظه به في الحقيقه. المهم بسم الله على بركه الله غادي ندير هاد. وشكرا البنات بزاف بزاف، شكرا لكم على التعليق الزوين اللي كتخليوه في حقي، وعلى التنبيهات اللي كتعطيو ليا. ان شاء الله غنبدا ندير بالراي ديالكم والتعليق ديالكم كاع. من كل ما نخلى في حقي شي تعليق زوين ولا نصحني بشي حاجه كنشكركم بزاف بزاف، جزيل الشكر للجميع. ايوا هذا ما كان البنات. المهم نتوما معايا بسم الله على بركه الله. غندير هاد السفه هنا هي. المهم البنات غير يكون عندك الماء موجود الماء طايب وداكشي، ما تخافوا عليها والو، ودينيها في الاول مزيان. بالنسبه لنا تبارك الله هادشي راه كلشي كيعرفو، غير بالنسبه للناس المبتدئين راه حنا كنشرحوا لهم شويه داكشي اللي عرفنا نشاركو معاكم. وغندير هاد السفه ديالي البنات غتبدا كتطيب. الماء هو طبيعي، ما خصني باش ندير لها الماء طيب نلقاه موجود. والمهم من بعد ان شاء الله ما غادي ندير هاد السفه تبدا هنايا كتطفور، غادي نجي ندير هاد الزبيب في الماء الطايب نغسلو بعدا مزيان، وندير عليه الماء الطايب ونردو يبدا حتى هو كيوجد، عاد نقلي هذوك الماء بشويه بشويه نوجد كل حاجه باش كلشي نلقاه موجود. وهانتوما معايا دابا البنات. هانتوما غندير معكم الطريقه قدامكم باش تشوفوا الطريقه اللي كندير بها. هانتوما بسم الله غنسوس هاد الماء الطيب فاش كانت كتفور البنات بحال ما هكا كما كتشوفوا. نتمنى يكون التصوير واضح ليكم وباين، انا مبغيتش نخدع معكم حتى شي حاجه حتى تشوفوا الطريقه. هانتوما كما كتشوفوا بحال ما هكا. لا بدا البنات واحد البيتيه باش ما كيبقى الصراحه حتى شي حاجه في هنايا، ما تخافوا عليها والو. ومن بعد ان شاء الله عاد غادي نصفيها. دابا غندير بحال ما هكا. هانتوما
طريقه بحال ما هكا البنات، ما كاين لا خويا في القصريه لا والو. انا درت معكم الطريقه الحقيقيه اللي كندير لها ديما، راني شاركتها معكم في السفه المدفونه. كديروا له مع ديروا لها هكا هاد الطريقه وتفورها البنات فوره وحده. من بعد هاد الطريقه هادي فوره مزيانه صافي كتحيدها تتبجرها في طبق تقديم. الا بغيتو تعاودوا تسخنوها طبيعه الحال، ولا بغيتو توجدوها في بلاصه كتحطوها. يعني هاد الطريقه راه كتجي ساهله مالا وكتبدا دغيا دغيا. غنخليها هنايا مثلا واحد 5 دقائق ولا 4 دقائق هكاك. هانتوما البنات بحال ما هكا. ما غاديش نقطع معكم حتى شي مرحله. والكاوكاو ديالي البنات ها هو كما كتشوفوا حمرته، قليته في الزيت عفوا، وطحنته هرمشته بحال ما هكا وهو واجد. وبالنسبه للزبيب البنات درت عليه 2 معالق ديال العسل وواحد القريصه ديال الملحه، ودرت عليه معلقه ديال الزبده ومعلقه ديال القرفه. ودابا البنات هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما خليتها شويه هنايا غنخويها في هذاك الكاس بحال ما هكا، وغادي نخليها تسخن. تخافوا عليها والو البنات. غنشلل هاد البرمه من السفه ديالي اللي كتبقى هنايا باش شي حاجه ما كتطيش، ونجليها بحال ما هكا. وغنجيب هاد الماء انا كما كتشوفوا البنات. هانتوما راني درتها هنايا في هاد البانيو بحال ما هكا، شفتوها باش كتسقطر ليا من هذاك الماء مزيان. غنوريكم هانتوما البنات. كنخليها كتسقطر ليا علاش؟ باش ما تعصب ما والو. انا البنات ما كنعاودش ندير لها الماء بارد، راه كاين اللي كيدير لها الماء بارد، انا ما كندير لها الماء بارد لا والو الصراحه. ما كنخاف عليها حتى شي حاجه، كتبقى لي السفه ديالي مزيانه كما كتشوفوا. ايوا غندير واحد المقيريج ديال الماء باش غنزيدو في البرمه. دابا داك الماء فاش بدات المره الاولى البنات انا كنحيدو، ولا بغيت نخليه راه بعض الخطرات كنخليه ما كنخويش، كنخليه وكنعاود نديرها. الا خفتو نتوما منه ولا شي حاجه زعما ما ديروش، ديروا مقراج ديال الماء اخر. المهم البنات المراحل كلها راه ما قطعت معكم حتى مرحله هانتوما كما كتشوفوا. ايوا دابا من بعد ما درت لي السفه ديالي غنخويها هنايا قصريه. والخمسه البنات الخمسه خمسه غندير مليحه. دابا غندير واحد شويه ديال الملحه، غير القياسه البنات ديال الملحه. هو البنات اللي جاتكم سخونه ديروا هكا كما هكا. ودابا البنات انا هنايا راه ما باقيش غندير الزيت، ما باقيش كاع ندير الزيت، مره واحده كندير الزيت. دابا غندير الزبيده كما كتشوفوا. نتمنى يكون واضح لكم التصويره البنات وكتبان لكم الصفه بانه هانتوما راهي حلوله. هانتوما ما معقده ما والو، راه كتجي غزاله. صراحه انا كتعجبني بزاف، كتجي زوينه. نتمنى يكون التصوير واضح لكم البنات ويكون الشرح واضح وباين. راه هاد الطريقه هذه صدقوني كتجي ساهله. انا الحاجه اللي ما مجرباهاش راه ما نشاركهاش معكم، يعني كنشارك معكم داكشي اللي كندير في داري والمعتمد عندي. كاين كيدير الزيت البلديه البنات، اللي بغا يدير فيها الزيت البلديه في كرطونه البنات يديرها، اللي ما بغاش بغا يكتفي بالزبيده بحال ما هكا يكتفي بها. المهم على حساب
يبغى شي حاجه يديرها، لكم واسع النظر. وصافي البنات غنخليها دابا من بعد ما درت لها رقه الزبيده غنخليها هنايا تنشوف الا بغيتها راه غنزيدها. ايوا غنخليها دابا حتى تشرب ليا البنات مزيان، عاد غادي نعاود نردها تفور ان شاء الله. البنات هانتوما كما كتشوفوا نتمنى يكون واضح لكم سميتو باش كتبان لكم. شفتوا البنات هانتوما محلوله راه بردات دابا من بعد ما شربت ليا الزبيده وهذيك المليحه وداكشي كله ما شرباتو. دابا غادي نردها تزيد واحد الفوره اخرى تكون مزيانه. صافي البنات دابا انا درتها غادي تفور هاد الفوره اللي بقات ان شاء الله. هاد القريفه هادي صافي راه غادي نخليها تنزوق بها مليحه ساليت منها. ايوا هادشي ديال التزيين كما كتعرفوا هانتوما. ولا باقي بغيت نزيدها شويه الزبيده راه غادي نزيدها عليها على حسب. المهم تنشوف واش الا اكتفيت بداك القدر اللي درت ديال الزبده هو هذاك ولا ما اكتفيتش به. غتبان لكم القصريه البنات تبدلات علاش لانه تبارك الله تبوركات وكثرت ليا الصفه. والقصريه الاخرى كما كتشوفوا صغيره راني غنوريها لكم هانتوما كما كتشوفوا البنات. هاد القصريه زوينه الصراحه داكشي ولكن صغير وراه هانتوما كتشوفوها صغيره. صافي وليت درت هاد القصريه الكبيره علاش باش تستعصف الصفه ديالي وتشرب داك الليدام وداكشي وفين تنشف تشرب داك الماء وداكشي. وندير هاد القصريه العاديه البلديه ديال البنات. هاد القصريه عندي مني يلاه بسم الله يلاه تجوجت البنات. هاد القصريه عندي وصافي غنحيد هادي دابا. وهادشي اللي كاين البنات. المهم ان شاء الله غادي نتلاقاو في الشكل النهائي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. دابا انا المراحل كلها ما شاركتهم معكم ما قطعت معكم حتى شي حاجه. والدريساج البنات كيبقى على حساب كل واحد والشكل كيفاش كيبغي. نتوما غادي تقدموها بالطريقه اللي نتوما تحبوها تقدموها بها وانا غادي نقدمها بالطريقه ديالي. وانتم لكم الراي. الا عجبكم الشكل ديالي ديروها به ولا ما عجبكمش ديروا قدموها بالشكل اللي نتوما بغيتو. المهم نتلاقاو في الاخر ديال الفيديو ان شاء الله باذن الله. البنات كان هذا هو الشكل النهائي ديال الطبق ديالي. نتمنى الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنساونيش من البصيمه ديالكم، فعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد ديال اختكم حنان نائله. وبارطاجيو لي الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. والمهم انا قدمته على هذا الشكل وانتم قدموه بالطريقه اللي حبات خاطركم. المهم انا شاركت معكم الطريقه ديالي ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كما كتشوفوا السكر كلاصينا اللي غيدير الحلاوه. وهنا البنات كاوكاو اللي باقي بغا يزيد انا راه درتو على هذا الشكل. ايوا وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم والبصيمه البنات البصيمه والتعاليق الزوينين ديالكم كما ديما. والى اللقاء في فيديو اخر بالصحه والسلامه.